كيفاش نشرح لكم؟ دينا كاس افريقيا، دينا كاس افريقيا. بالنسبة للناس اللي غيقولوا كيفاش دينا كاس افريقيا، دينا بمحاكم، جرجرنا باباهم في المحاكم، خليناهم تا فرحوا سالاو، ضربنا جلابه النمر وجبنا حقنا بالقانون. دابا راه مع الركراكي واخا وقع الفراق، النفقة باقا ملزمة بها الجامعة، هي اللي غتنفق حتى تسالي الشهور العيد الفراق. كذلك الركراكي يقدر يشوف اللعابه يهضر معاهم، ولكن الحضانة غتبقى عنده وهبي. هذا في الشق القانوني فقط. مازال كنتخيل داك l'appel ما بين القجع ووليد وكيقول لي مبروك ربحتي كاس افريقيا اللي بدلناك حيت ما ديتيهاش، ديتيها دابا. ومازال غنطالبوا بكاس افريقيا 2027 نديوه بلا ما نلعبوه، لان تضررنا نفسيا. دابا حنا بحال دينا كاس افريقيا ب rattrapage، ما كتكونش نفس الفرحة، ولكن راه فرحه النجاح، فهمتي؟ بحال غلطونا في التصحيح وعاودنا التصحيح ونجحنا، مبروك علينا وصافي. دابا الكاف الا بغيتي تنظمي شي حاجة مرحبا بك، المغرب بلد افريقي يجمع الافارقة، نظموا 28 30 حتى توصلوا لهذا ال niveau. وبالنسبة للسنغاليين رجعوا لنا الكاس كيف ما هو، ما تقمشوه ما تعضوه ما تهرسوه، باش تبقاو خوت. والله يسامح اسيدي في هذا الشهر المبارك، الله يسامح. دابا من الاخر واش نخرجوا نكلاكسونيو؟ حيت انا عوال نخرج نكلاكسوني، خصني نكلاكسوني بوحدي ونبان حمق، اولا نخليو حتى العيد، ولا قولوا لنا حنا معاكم.